السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي لكم جميعا، كل محبي ومتابعي قناة حقائق الأديان. يتجدد اللقاء مع حضراتكم ومع الضيوف المحترمين الذين يجيدون لغة الحوار. نرحب بكل السادة المشاهدين محبي ومتابعي القناة اللي مشرفينا على البث المباشر. أهلا وسهلا بكم. أتمنى من حضراتكم، وهذا شعار القناة، الاحترام المتبادل بينكم على الشات، احترام الرموز، احترام المقدسات، احترام الضيوف لو سمحتم، وقف تعليقات، ضغط على إعجاب وعمل مشاركات لأهمية العنوان التاريخي. رحب بالشيخ مجتبى الزركوشي الداعية الإسلامي الشيعي. أهلا وسهلا بيك، منورنا على قناة حقائق الأديان شيخ مجتبى. كما نرحب أيضا بالداعية الإسلامي السلفي الشيخ الأصمعي. أهلا وسهلا بيك شيخ الأصمعي، منورنا على قناة حقائق الأديان. هنبتدي بعنوان حساس جدا ومحدش يقلق منه. عنوان الحلقة هو يحمل طبع استفهام كسؤال: معاوية بن أبي سفيان دهاء عسكري أم انحراف ديني؟ وما هو الدليل؟ شيخ مجتبى 5 دقايق، اتفضل. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين بالزهراء محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم وهلك أعداءهم. طبعا تحياتي للأستاذ محمد وكذلك لفضيلة الشيخ. أما بعد، إخواني أحبتي، بالنسبة إلى معاوية، فمعاوية يعني معلوم أنه طليق من الطلقاء. عندما فتح النبي صلى الله عليه وآله مكة قال اذهبوا فأنتم الطلقاء، فكان من ضمن هؤلاء الذين يعني تكلم معهم النبي وقال لهم اذهبوا كان معاوية، فهو معلوم أنه طليق من الطلقاء ولا فضل له في الإسلام ولا له أي منزلة. غاية ما يأتون به يقولون أنه كاتب الوحي، ولا نعلم ما هو الوحي الذي كتبه. ولهذا من الأسئلة التي أطرحها على فضيلة الشيخ، أول سؤال: إذا قلتم أن معاوية كتب الوحي، فإذا قصدتم بالوحي القرآن الكريم فأتني برواية واحدة تبين أن معاوية كتب آية واحدة من كتاب الله. ما هي الآية التي كتبها معاوية؟ هذا بالنسبة إلى الأمر الأول. أما بالنسبة إلى الأمر الثاني، آسف للمقاطعة شيخ مجتبى، هي صورة الشيخ الأصمعي باينة عند حضرتك؟ واقفة طالع من التطبيق. واقفة ازاي يعني؟ صورته مش موجودة خالص؟ لا موجودة بس واقفة يعني. طيب اتفضل يا فندم، من آسف كمل. طيب، فأول سؤال أتمنى من الشيخ أن يدونه عنده. إذا كان معاوية كما تقولون أنه كتب الوحي، فما هو الوحي الذي كتبه؟ فلتأتني برواية واحدة أن معاوية كتب شيئا من الوحي الذي نزل على النبي صلى الله عليه وآله. هذا هو الأمر الأول. الأمر الثاني: ما هو الفضل الذي كان لمعاوية؟ يعني هذا السؤال الثاني: على أي أساس مجدتم معاوية وتدافعون عنه وتترضون عنه؟ يعني على أي شيء استندتم في ذلك؟ وكيف تلزمني، كيف تقيم علي الحجة، كيف تطلب مني أن أترضى على شخصية معاوية؟ يعني ما هي الأدلة التي عندك التي تكون ملزمة لنا حتى نترضى عن هذه الشخصية؟ نحن إذا أردنا أن نترضى أو ندافع عن شخصية لابد أن تكون تلك الشخصية لها تلك المنزلة عند النبي الأعظم أو عند أهل البيت صلوات الله تعالى عليهم، أو لا أقل أن الله يعني أثنى عليه. يعني المهم تكون له صلة في هذه الدائرة الإلهية، الدائرة النبوية، البيت النبوي، البيت العلوي، بيت أهل البيت روحي لهم الفداء. فمن أثنى عليه؟ هل الله أثنى عليه؟ هل النبي صلى الله عليه وآله أثنى عليه؟ هل له منزل أهل البيت أثنوا على معاوية حتى تقيم علينا الحجة تلزمنا بشيء؟ فالآن الصورة جدا واضحة. ما هو فضل معاوية في الإسلام؟ النبي قال أنه طليق من الطلقاء، فعلى أي شيء نمتدحه أو نثني عليه إذا لم يكن له شيء في الإسلام؟ عندما فتح النبي مكة قال اذهبوا فأنتم الطلقاء، فلا نصيب له في الإسلام. هذا الأمر الأول. الأمر الثاني:
ما هو الوحي الذي كتبه باعتباره كاتب الوحي، فما هو الوحي الذي كتبه؟ ما هو الدليل على أنه كتب شيئا من الوحي؟ الأمر الثالث، كيف تلزمنا كشيعة بفضل معاوية ومنزلة معاوية؟ يعني كيف تقيم علينا الحجة؟ هل هناك دليل عن النبي عندنا ملزم لنا أو عن أهل البيت حتى تقيم به الحجة علينا؟ 3 أسئلة أتمنى أن تدونها وتجيب عليها. اتفضل. طيب خليني ان انا اشكرك على السرد في البداية يا شيخ مجتبى، واتمنى من حضراتكم ان انتم لا تستثنوا الشق التاريخي في ادخاله في المعادلة، الشق التاريخي الاسلامي. كل السادة المشاهدين المحترمين، وقف تعليقات والتفاعل مع البث لأهمية العنوان بعد اذنكم. شيخ الاصمعي اتفضل يا فندم، مع حضرتك 5 دقايق. معاوية رضي الله عنه هو من الصحابة الكرام، وله فضائل كثيرة، ولا يشترط في الفضائل أن يشهد النبي صلى الله عليه وسلم لشخص معين بالفضل. هذا إذا قلنا بأنه لم يثبت شيئا من فضائل معاوية، رغم أنه قد ثبت إشارات ودلالات في فضل معاوية رضي الله عنه من كلام النبي صلى الله عليه وسلم. فلا يشترط أن يثني النبي على كل الصحابة من حج مع النبي صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع 120,000، فلا يشترط أن كل واحد أثنى عليه النبي صلى الله عليه وسلم. وفضائل الصحابة معروفة في الكتاب والسنة بصفة عامة. معاوية رضي الله عنه أسلم يوم الفتح، فتح مكة، وحسن إسلامه بعد ذلك. كونه كاتبا للوحي هذا ثابت عندنا في صحيح مسلم وغيره، أن معاوية كتب الوحي للنبي صلى الله عليه وسلم. ولا يشترط في كتاب الوحي أن نعرف أن هذه الآية كتبها فلان أو علان. كتبت الوحي للنبي صلى الله عليه وسلم أكثر من 10، ذكر ابن سعد في الطبقات وغيره، الطبقات الكبرى لابن سعد. فكتاب الوحي كثر للنبي صلى الله عليه وسلم، ولا يعلم أن فلان كتب هذه الآية وهذه الآية، لم يكن يدونون هذا الشيء. المهم المعروف أنه من كتاب الوحي، وأن هذا القرآن كان يكتب في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. هذا أولا. معاوية رضي الله عنه وله الخليفة الراشد عمر بن الخطاب رضي الله عنه على الشام 20 في خلافته، وبقي عليها 20 سنة وهو أميرا على الشام. ثم بعد ذلك كان خليفة للمسلمين 20 سنة أخرى، وحسنت سيرته في أهل الشام، يؤثنوا عليه كثيرا، وما زال أهل الشام يحبون معاوية إلى يومنا. هناك حجة نبوية ذكرها نبينا صلى الله عليه وسلم تلزم الشيعة بالثناء على معاوية. كون الحسن ابن علي رضي الله عنه صالح معاوية عام الجماعة، صالح معاوية وولاه الخلافة والحكم. ونبينا صلى الله عليه وسلم صح عنه في صحيح البخاري، وقد رواه بعض الشيعة الرافضة في كتبهم، أنه قال إن عن الحسن بن علي رضي الله عنه وعن والده: إن ابني هذا سيد، وإن الله سيصلح به بين فئتين عظيمتين من المسلمين. فسمى الحسن سيدا لأنه أصلح بين فئتين عظيمة من المسلمين، وهذا الصلح نتج عنه تولية معاوية خليفة للمسلمين. هل الحسن يخدع أمة الإسلام فيولي عليها كافرا كما يسمى عليه مجتبى الزركوشي وكثير من الروافض؟ هذا معاذ الله أنهم يطعنون في الحسن. هذا الحسن كأنه رجل ليس بذلك المحنك، ليس ابن علي، فيه كأنه رجل والعياذ بالله من الغباء بمكان. ومعاذ الله أن يكون الحسن سيد شباب أهل الجنة يتنازل بالحكم لكافر، معاذ الله. هذه حجة قاطعة قاصمة عليكم، يعني هذه الحجة وحدها تكفي في هدم مذهب الشيعة. هذه الحجة كيف يولي الخلافة لكافر، كيف يتنازل عن الحكم لكافر، وأنتم تقولون أن الحسن عنده الولاية التكوينية وعنده من خرافاتكم الكثيرة. من فضائل معاوية أنه كان عدلا في أمة الإسلام، كان ملكا عادلا، كان يحكم بالسوية. ولهذا حتى في حديث أبي هريرة أنه كان يستعيذ من إمارة الصبيان وسنة 60، وهذا يدل على أن إمارة معاوية لم تكن فيها هذه المعاني، بل كانت حكما لم يستعذ منه نبينا صلى الله عليه وسلم. فضائل معاوية مذكورة، يعني من ذلك ما أخرجه البخاري في صحيحه أن أم حرام أنها عن أم حرام
رضي الله عنها أن سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول أول جيش من أمتي يغزون البحر قد أوجبوا. قالت أم حرام قلت يا رسول الله أنا فيهم؟ قال أنت فيهم. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم أول جيش من أمتي يغزون مدينة قيصر مغفور لهم. فقلت أنا فيهم يا رسول الله؟ قال لا. قال سعيد بن عبد العزيز لما قتل عثمان ووقع الاختلاف لم يكن للناس غزو حتى اجتمعوا على معاوية فأغزاهم مرات ثم أغزى ابنه في جماعة من الصحابة برا وبحرا حتى جاز بهم الخليج وقاتلوا أهل القسطنطينية على بابها ثم قفل كما في سير أعلام النبلاء وغيره. معاوية من فقهاء الصحابة وشهد على ذلك ابن عباس، وابن عباس من أئمة أهل البيت الكرام. ماذا قال كما في صحيح البخاري؟ قيل لابن عباس هل لك في أمير المؤمنين معاوية فإنه ما أوتر إلا بواحدة؟ قال إنه فقيه. كذلك ابن عمر قال كما في السنة للخلال بسند صحيح قال ابن عمر رضي الله عنه ما رأيت بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم أسود من معاوية، يعني السؤدد والملك وحسن الملك وحسن التدبير ونحو ذلك، لأنه استقر له الأمر بعد عام الجماعة. قيل ولا عمر؟ قال كان عمر خيرا منه، يعني فضائل عمر كثيرة، لكن الفتوحات يعني اختلفت. في خلافة معاوية كانت واسعة دولة الإسلام ونحو ذلك، بخلاف دولة عمر مثال كانت أقل منها ونحو ذلك، وكان السؤدد ظهر معاوية كثيرا. نعم شيخ الأسماعي، شيخ الأسماعي لو أنت بتسمعني بس عشان أعمل الوقت بعد إذنك. شيخ الأسماعي شكرا لك، ويا ريت إن أنت بس شيخ الأسماعي تخرج وترجع تاني لأن الشاشة عندك واقفة عندي أنا مش شايفك. أنا ممكن أيوه الآن تمام. طيب شيخ مجتبى اتفضل. شيخ مجتبى 5 دقايق. شيخ مجتبى اتفضل. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا قلنا له أين الدليل على أن معاوية كتب شيئا من الوحي؟ قال مو لازم أن معاوية يذكر أنه كتب شيء من الوحي، هذا مو لازم. طيب أين الدليل أن النبي امتدحه؟ مو لازم النبي يمتدحه. لا شنو اللازم ما ندري، يعني نحن نثني على شخصية، هل النبي امتدحها؟ مو لازم. صوتك مش ضعيف شوية يا شيخ مجتبى، لو تعلي النبرة شوية أكون شاكر لحضرتك. طيب أخواني نحن قلنا له أنه هل النبي امتدحه؟ قال مو لازم. هل كتب شيئا من الوحي؟ مو لازم. ثم بدأ يسرد مدح لمعاوية من هنا وهناك. نحن ما شأننا وهؤلاء الذين مدحوا معاوية، نحن نريد هل النبي امتدحه بنفسه؟ قال مو لازم، لم يمتدحه النبي. معاوية لم يرد في فضله شيء عن النبي غير أن النبي كان يدعو عليه، لا أشبع الله بطنك، هذا الذي ورد عن النبي فيه. فأنا لماذا كمسلم أقتدي بالنبي والنبي هو الأسوة الحسنة عندي، ما امتدحه ويطلب مني أن أمتدح هكذا شخصية؟ يقول أنه ماذا؟ أن الحسن سلمه الخلافة، وطبعا هذا كذب. الحسن عليه السلام ما سلمه شيء، الحسن عليه السلام مجرد عقد معه هدنة، مجرد صالحه كما صالح رسول الله في صلح الحديبية. يقول كيف يتنازل لكافر؟ من الذي يقول أن معاوية كافر؟ نحن نقول أن معاوية منافق، كان يظهر الإسلام والإيمان ويبطن الكفر. طيب والحسن أصلا ما تنازل له عن شيء، مجرد هؤلاء ألجأوا الحسن على أنه ماذا؟ على أن يترك الأمر لمعاوية. فهؤلاء الناس مأمورين شرعا أن يلتفوا حول الحسن، إذا أعرض الناس عنه هذا لا يعني أنه سقط حقه. يعني مثلا الناس لو كل الناس أعرضوا عن النبي هل سقطت نبوة النبي؟ يبقى النبي له حق النبوة. كذلك الحسن عليه السلام إذا عقد تلك الهدنة أو ذلك الصلح يبقى له الحق في أمر الدين والدنيا. غاية ما في الأمر أن الناس أعرضوا عنه وذهبوا وائتموا بإمام ليس إماما منصبا من الله. طيب أحبتي، إذا جئنا مثلا، إذا نعرض لكم على الشاشة، إذا جئنا إلى من ثواني، أنا نزلتك عشان خاطر الخصوصية، وكنت هعمل كده مع الشيخ الأصمعي ومع أي ضيف من ضمن أسرة البرنامج. ما تعدلش الكاميرا وما تقلبش الكاميرا تاني لأنها ممكن تجيب معالم البيت أو المنزل وده خطأ. فأنا نزلتك حفاظا على الخصوصية. اعدل الكاميرا، أيوة بس كده، ما تحركش أي حاجة، ما تحركش أي حاجة. اتفضل يا شيخ مجتبى كمل. طيب الكاميرا فيها خلل، ما قاعد تقلب بالعكس، لكن لا بأس. أحبتي، نحن إذا جئنا
إلى كتاب سليم بن قيس، وكما هو معلوم أن كتاب سليم بن قيس فيه خلاف، لكن القول الأصح أنه من الكتب المعتبرة عندنا. في خطبة الإمام الحسن عليه السلام عند الصلح مع معاوية في صفحة 458، الإمام الحسن قام على المنبر حين اجتمع مع معاوية فحمد الله وأثنى عليه، ثم قال: أيها الناس، أن معاوية زعم إني رأيته للخلافة أهلا ولم أرى نفسي لها أهلا، وكذب معاوية، أنا أولى الناس بالناس في كتاب الله وعلى لسان نبي الله، فأقسم بالله لو أن الناس بايعوني وأطاعوني ونصروني لأعطتهم السماء قطرها والأرض بركتها، إلى نهاية الناس. فالإمام الحسن كان يقسم أن معاوية ليس أهلا لذلك، لكن الناس ذهبوا وبايعوه وتركوا خليفة الله ومن له الحق الشرعي، فالناس مأثومين ليس إلا. فأخواني، إلى الآن لا يوجد أي دليل على أن معاوية كتب آية من كتاب الله من الوحي، لأنه أصلا أسلم في فتح مكة، أصلا لا دخل له بهذه الأمور، ولا يوجد أي مدح من النبي له. لا يوجد أي دليل بأن معاوية كتب الوحي. سؤالي لحضرتك: ما هي وجهة نظر ورؤية الشيعة عندما ينظرون الآن إلى عرض مسلسل لمعاوية على شاشات التلفاز؟ موقف حضراتكم كشيعة إيه يا فندم؟ يعني يعرضون مسلسل لشخص أسلم في فتح مكة وكان من الطلقاء ولم يمتدحه النبي طوال عمره، يعني على يصورون شخصية أن لها تلك المنزلة وذلك الفضل، وهو شخص عاد الإمام الحسن وحارب علي بن أبي طالب وصي النبي صلى الله عليه وآله، وكان يبغض علي بن أبي طالب حتى أنه سفكت الدماء بسببه، وهو الذي كان يصرح بالأحاديث الصحيحة عند أهل السنة، كان يقول: ما قاتلتكم حتى تصلوا أو تصوموا، وإنما قاتلتكم لأتأمر عليكم. فشخص كان يهمه أمر الإمارة، لا الصلاة ولا الدين ولا الصيام. شكرا لحضرتك. ننتقل إلى الشيخ الأصمعي. شيخ الأصمعي 5 دقايق يا فندم أيضا، اتفضل. التي كتبها معاوية. أنا أدعوه أن يذكر لي الآيات التي كتبها غيره من الصحابة. النبي صلى الله عليه وسلم كان له كتب كثر، أن يذكر كل آية من القرآن من كتبها، وأتحداه في ذلك ولا يستطيع ولو عاش عمر نوح عليه السلام، فدعك من هذه الأشياء. هذا أولا. ثانيا، قصة كون الحسن بن علي تنازل بالخلافة لمعاوية رضي الله عنه. هذا الحسن تنازل بالخلافة، وقياس الخلافة على النبوة هذا من أفسد القياس. النبوة تتعلق بشخص النبي صلى الله عليه وسلم، هو النبي آمن به الناس أو لم يؤمنوا. الخلافة متعلقة بالناس، ولهذا النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن خليفة للناس في مكة، بل كان في المدينة، لأنه لم يكن له دولة في مكة، كانت الدولة لكفار قريش. أما في المدينة فبويع صلى الله عليه وسلم وأصبحت له دولة ونحو ذلك. فمن الخلل قياس النبوة على الخلافة. فالشيخ مجتبى هنا يخلط الأشياء. قياس يعني صلح الحديبية، النبي صلى الله عليه وسلم لما صالح كفار قريش في صلح الحديبية لم يتنازل لهم بالخلافة أو بالإمامة أو جعلهم سادة عليه، إنما الصلح، لا نقاتلكم ولا تقاتلون. بخلاف الحسن فقد أعطى الملك والخلافة لمعاوية وأصبح هو ليس بخليفة، فهذا شتان. وهذه التدليسات لا تفيد الإنسان العقلاء المنصف. هذه وحدها. الحسن بن علي ما زال الشيعة في نفسهم شيئا، في نفسهم شيء، لهذا يفضلون الحسين على الحسن، ودائما أئمتهم 12 الباقون يأتون من أولاد الحسين لا الحسن، لأنه لما صالح معاوية أفسد عليهم مذهب الرفض وغير ذلك. فالحسن رضي الله عنه من سادات الناس لأنه جمع أهل الإسلام. كون معاوية رضي الله عنه اختلف مع علي بن أبي طالب وتقاتل، فهذا معروف. حتى الله عز وجل ماذا قال؟ اسأل ما حكم الفئة الباغية في القرآن؟ هل الله عز وجل كفرها؟ هل قال أنها من النفاق الأكبر؟ ماذا يقول ربنا عز وجل؟ وإن طائفتين من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فات فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. فالفئة الباغية هي من المؤمنين، سماها الله عز وجل إنما المؤمنون إخوة. وأتحداك أن تقول أن معاوية أخ لعلي بن أبي طالب أو أنه مؤمن. أنتم تخالفون القرآن وتخالفون السنة وتخالفون كل شيء. هذا من الهوى واتباع الهوى. الآيات واضحة أن الفئة الباغية حتى وإن أخطأت فهي داخلة ضمن دائرة الإيمان وهي من دائرة المؤمنين. وأنتم تكفرون معاوية، تقول أنه نفاق أكبر. ما الفرق بين النفاق الأكبر والكفر؟ هو إذا كان الحسن وهو عندكم يعلم الغيب ونحو ذلك، يعلم أن معاوية منافق، وحتى أنتم الآن تكفرون معاوية. لا تقول أنه منافق فقط، أنتم لا تكفرونه، هو من في الدرك الأسفل عندكم في النار، ومن أشد الناس بغضا، هو من أشد الناس الذين تبغضونهم. فمعاوية رضي الله عنه كان حكما عدلا، كان خلافته خلافة رحمة ورشاد، اجتمع عليه المسلمون عام الجماعة سنة 41 للهجرة، وتوفي في سنة 60 للهجرة، وكانت خلافته خلافة رحمة، وكان حتى الحسن بن علي لا يعترض عليه ونحو ذلك. حتى كتاب سليم بن قيس الذي هو ليس بشيء، ولو فرضنا جدلا أنه صح، فالحسن لم يقل بأن معاوية لا يصلح للخلافة، إنما قال أنا أولى بالخلافة منه، لكن لمصلحة المسلمين أنا تنازلت للخلافة عنه. تقول أنتم الشيعة، إذن أنتم أنتم تخالفون حتى أئمتكم. هؤلاء الشيعة الذين خذلوا علي بن أبي طالب خذل من طرف الشيعة، هذا من باب التنزل على مذهب الشيعة. إذن شيعة علي خذلوه وشيعة الحسن خذلوه، أنتم تخذلون أئمتكم من القديم، يعني لستم بشيء. فهذا نقص فيكم والعيب فيكم لا في مخالفيكم. هذا أولا من باب التنزل في النقاش. معاوية رضي الله عنه كما قلت هو صحابي، والصحبة فيها فضل عظيم، كونه شهد النبي صلى الله عليه وسلم. ولهذا سئل عبد الله بن مبارك وغيره من السلف عمر بن العزيز أفضل أم معاوية؟ قال غبار دخل في أنف معاوية في غزوة غزاها مع النبي صلى الله عليه وسلم أفضل من عمر بن العزيز. فالصحابة درجات، لا يفضل على الصحابة الذين قاتلوا مع النبي صلى الله عليه وسلم الذين أسلموا. ومعاوية هو صهر النبي صلى الله عليه وسلم. أم حبيبة رملة بنت أبي سفيان كانت تحت النبي صلى الله عليه وسلم، وهو كان وروى عنه أحاديث في صحيح البخاري وغيره. على كل شكرا شيخ الأسماعي، بشكر حضرتك. عشان نلتزم بالوقت ننتقل للشيخ المجتبى، تفضل 5 دقائق. طيب، أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أخواني، إلى الآن أيضا لم يأتي بمدح من النبي إلى معاوية، يقول أن معاوية صهر النبي وأبو لهب عم النبي، وها هي، يعني هذا دليل على فضل معاوية أنه صهر النبي. وأنا أقول صلى الله على أبو لهب لأنه عم النبي. هل هكذا تكون الموازين؟ هل هذا هو الدين؟ طيب، يقول أنه وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا، فالله يتكلم عن أن معاوية مؤمن. عزيزي، نحن لا نتكلم عن الأمر الظاهري، الله يتكلم عن ظاهر هؤلاء، لا يتكلم عن حقيقة هؤلاء، لا يتكلم عن حقيقة هؤلاء، يتكلم عن الظاهر. معاوية يظهر الإيمان يبطن الكفر، منافق. نحن نريد هل معاوية حقيقة مؤمن؟ لا نتكلم عن الظاهر، وإلا إذا أردت أن تتكلم على الظاهر وتثبت الإيمان بناء على الظاهر، إذن عبد الله بن أبي بن سلول رأس المنافقين لا بد أن نترضى عنه، لأن هي الآية عندك نزلت في ابن سلول. أحبتي، إذا جئنا إلى صحيح البخاري، ثواني، إذا جئنا إلى صحيح البخاري، هذا صحيح البخاري أحبتي، إذا جئنا حتى نرى وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا، طبعة دار ابن كثير، الرواية في صفحة 658 في كتاب الصلح، الرواية برقم 2691، أن أنسا قال للنبي: لو أتيت عبد الله بن أبي، يعني ابن سلول رأس المنافقين، فانطلق إليه النبي وركب حمارا، فانطلق المسلمون يمشون معه وهي أرض سبخة، فلما أتاه النبي، ابن سلول يقول للنبي ابن سلول: إليك عني، والله لقد آذاني نتن حمارك. ابن سلول يقول للنبي: وخر، ريحة حمارك أذتنا، وخر من يمي، إليك عني.
فقال رجل من الأنصار: والله لحمار رسول الله أطيب ريحا منك. فغضب لعبد الله يعني ابن سلول رجل من قومه، فشتم، يعني وقع التشاتم السب بينهم، فغضب لكل واحد منهما أصحابه، فكان بينهما ضرب بالجريد والأيدي والنعال، صارت عركة بالنعل. فبلغنا أنها أنزلت: وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا. فقتال حصل بين ابن سلول وأتباعه رأس المنافقين وبين هؤلاء، فالله يتكلم عن ظاهر هؤلاء: وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا، لأن ابن سلول ومن معه يظهرون الإيمان، وهؤلاء ظاهر المؤمنين، يتكلم عن الظاهر. فإذا أردت أن تثبت بهذه الآية إيمان معاوية حقيقة، عليك أن تلتزم بإيمان ابن سلول حقيقة. طيب، يقول الشيخ: لو صح كتاب سليم، الحسن لم يقل أن معاوية ليس أهلا للخلافة، إنما قال أنا أحق بذلك. لا، غير صحيح هذا. الحسن قال أن معاوية ليس أهلا لذلك. أحبتي، هذا كتاب سليم ابن قيس في صفحة 458 في خطبة الإمام الحسن عند الصلح. خطبة الإمام الحسن قال: أيها الناس، إن معاوية زعم إني رأيته للخلافة أهلا ولم أرى نفسي لها أهلا، وكذب معاوية، يعني معاوية كذاب، ليس أهلا للخلافة. أنا أولى الناس بالناس في كتاب الله وعلى لسان نبي الله. يقول كذب معاوية ليس أهلا. طبعا نأتي إلى كتاب سليم. أحبتي، نأتي إلى كتاب سليم، كتاب سليم ابن قيس، حتى نرى. نحن قلنا لكم أن كتاب سليم وقع فيه خلاف، لكن القول الأصح المعتبر أنه من الكتب المعتبر. هذا كتاب الحدائق الناظرة ليوسف البحراني عليه الرحمة، يقول في كتاب سليم: وفي كتاب سليم، وهو أحد الأصول المشهورة والكتب المأثورة المعتمد عليها عند محققي أصحابنا، كما صرح بذلك شيخنا المجلسي رحمه الله في كتاب البحار في رواية له عن علي يذكر فيها بدع عمر وإلى نهاية الكتاب، فنص على أنه من الكتب المعتبرة عند محققي أصحابنا. كذلك هذا كتاب روضات الجنات للخوانساري، يقول تضعيف المخالفين إياه، يتكلم عن سليم: شاهد على تصلبه في دينه وعلو قدره، وفي الكشي ما يدل على صدقه وجلالته وصحة كتابه، يعني كتابه صحيح إجمالا. يعني هذا كتاب أجوبة المسائل للروحاني، يتكلم عن كتاب سليم، يقول باسمه جلت سليم في نفسه ثقة جليل عظيم الشأن، وكتابه من الأصول المعتبرة، وعده في خاتمة المستدرك في الفائدة الرابعة من الكتب المعتمدة التي قامت القرائن على ثبوتها وتواترت عن مؤلفها وعلمت صحة نسبتها إليهم بحيث لم يبقى فيها شك، ولكن اعتبار الكتاب واعتماده شيء وتصحيح كل ما فيه شيء آخر. يقول أنه كتاب معتبر، ولكن ليس كل ما فيه صحيح على نحو التفصيل، وإنما هو إجمالا من الكتب المعتبرة. طيب، شكرا شيخ مجتبى. شكرا شيخ مجتبى. قبل ما ننتقل للشيخ الأصمعي، عنوان معاوية هو في منتهى الأهمية، في تحفظات كثيرة جدا وكبيرة جدا من الشيعة على هذا الأمر، وأيضا في تفاعل بالتوضيح والتصحيح من أهل السنة. لذلك أنا أطلب من المشاهدين التفاعل مع البث ومشاركة البث مع الأصدقاء. المعطيات التي تطرح الآن احنا هنحتاجها في الأيام القادمة، لأن في سلسلة مفتوحة في شهر رمضان. الشيخ الأصمعي، اتفضل يا فندم، 5 دقايق. الطائفة الباغية أنها مؤمنة، إنما المؤمن عندهم من يؤمن بالولاية بإمامة أهل البيت، فلا يسمى وجل، فقال إنما المؤمنون إخوة عن الطائفة الباغية. ذكرت حديث ذهاب النبي صلى الله عليه وسلم كما في صحيح البخاري إلى عبد الله بن أبي بن سلول رأس المنافقين. هذه الآية نزلت عبد الله بن أبي لما كان جالسا كان معه طائفة من المؤمنين، والنبي صلى الله عليه وسلم، وليس كل الذين جلسوا مع عبد الله بن أبي هم منافقون،
إنما هو رأس النفاق، ولكن كان عظيم قومه، كان معه طائفة من المؤمنين، فلما ذهب النبي صلى الله عليه وسلم ووقع الخلاف بينها قال: وإن طائفتين من المؤمنين، لا يتكلم عن عبد الله بن أبي. هل أنت تسمي أصحاب معاوية كلهم مؤمنين؟ أتحداك في ذلك أن تقول أن أصحاب معاوية الذين خرجوا على أبي طالب من أهل الإيمان، والله سمى الفئة الباغية أهلها مؤمنون. هذا ردي عليك. قلت عن كتاب سنن بن قيس، هذا حتى كثير من علماء الشيعة لا يعتدون به، وليس نقاشنا هو ليس بشيء حديث، كتاب كما قال كثير من محققي الرافضة أنه لا يصح ونحو ذلك. أنت تقول رواية معتبرة، لكن لما نأتي نناقشك في كل رواية منه تقول هذه خالفها غير ذلك، فأنتم قوم متناقضون لا يعتد بكم في النقاشات التحقيقية العلمية. على كل، معاوية رضي الله عنه هو خليفة الراشد. لو فعل أمير من الأمراء ما فعل معاوية، لو كان شيعيا لعدوه من سادات الناس، الذي جمع الناس، والله عمر، وعمر لا يولي إلا الأتقياء الأنقياء، والله عمر على الشام، وكان محبوبا في الشام لأنه اعتنى بأهلها. ولما تولى الخلافة الحسن بن علي، هل تنازل؟ لماذا تنازل الحسن؟ الصلح بمع من؟ هل بقي الحسن خليفة ومعاوية خليفة، أم أنه سلم له الملك وأصبح هو الخليفة؟ أنت تقول أنه وحده كالنبوة، الخلافة عندكم كالنبوة، يعني يسلم. تقيس صلح النبي صلى الله عليه وسلم مع كفار قريش، النبي صلى الله عليه وسلم ما عاد الله أن يسلم أمره إلى كفار قريش، إنما صالح كما يجري الآن بين غزة واليهود، هذا صلح لم يسلموا له. بخلاف الحسن بن علي رضي الله عنه، ماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم؟ إن ابني هذا سيد، ولعل الله عز وجل يصلح به بين فئتين عظيمتين من المسلمين، هم تصالحوا على أن يكون معاوية هو الخليفة، فكان خليفة للمسلمين، وبقى أصبح الجيش معه والملك معه. فأين جيش الحسن بعد صلحه مع معاوية؟ لم يكن له جيش، إنما أصبح من أحد الرعية. فقياساتك كلها فاسدة، وهذا وحده يهدم. لهذا أنتم حتى تشككون، يعني تلومون الحسن في توليته وصلحه مع معاوية. يا ليته في قلوبكم تقولون ما فعل، رغم أن النبي صلى الله عليه وسلم مدحه بهذا الفعل، وقال أنه به كان سيدا من سادات أهل الجنة، وكان سيد شباب أهل الجنة. شيخ الأصمعي، ما هو شيخ الأصمعي، ما هو سبب أنا عايز استعمل مصطلح الحقد والكره والبغض لمعاوية من الشيعة؟ ممكن يعني تجاوبنا في إجابة في جملة مفيدة عشان نحيلها للشيخ مجتبى في المداخلة القادمة؟ ما سبب هذا يا فندم؟ البغض سببه أنه هم ماذا قالوا؟ كل من خالف علي يبغضونه. فلما معاوية اختلف مع علي وقتل في قصة قتلة عثمان، هم يبغضون معاوية لأجل ذلك. ثم لما صالح الحسن وأصبح الملك لمعاوية فأصبح مبغوضا عندهم ونحو ذلك. لكنهم درجات، لا تظن إلى الناس الذين خالفوا معاوية في عهده أنهم رافضة، لم يكونوا رافضة. هؤلاء يحبون أبا بكر وعمر وإن اختلفوا مع معاوية. أصحاب علي لم يكونوا رافضة. الرافضة نتجوا بعد ذلك، هي فرقة محدثة، الذين يبغضون علي بن أبي طالب، أبا بكر الصديق وعمر، ثم بعد ذلك ألحقوا معاوية رضي الله عنه. فبغض هؤلاء الذين خالفوا معاوية لم يكونوا يقولون أنه كافر أو أنه ليس بمسلم أو أنه منافق يظهر النفاق، هو منافق من النفاق الأكبر، وأنه بل كان خليفة المسلمين. وحتى الحسين لم يخرج عليه، خرج على يزيد ابن يزيد، نعم، ولم يخرج على معاوية. هذا الحسين الذين تحبونه اقتدوا به. هل كان يقدح في معاوية؟ طيب شكرا. هل كان يسميه خليفة؟ هل خرج عليه؟ الشيخ مجتبى. شيخ مجتبى، الآن يا فندم يعني أنا وجهت سؤال للشيخ الأصمعي: لماذا الشيعة يبغضون معاوية؟ هو الرجل يعني قال عبارات، قال فقط لأنه يعني تصادم مع علي، وكل من يتصادم مع علي عندكم هيكون إنسان مذموم.
ووصف حضراتكم بأنكم فرقة محدثة، يعني فرقة أو مذهب شيعي محدث ما هوش له أثر. فأنت طبعا جدير بالتفاعل مع هذه المعطيات. اتفضل، معاك 5 دقايق. طيب، أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني، هو أيضا كرر نفس الكلام، يقول النبي مجرد عقد صلح ما سلم النبوة. وأنا قلت له كذلك الحسن ما سلم شيئا لمعاوية. الناس أرادوا أن يحكم معاوية، خذلوا الحسن عليه السلام. الحسن عليه السلام ترك الأمر. إذا كان الناس لا يريدون أن يلتفوا حول الحسن ويلتفوا حول شخص ليست له الأهلية وليس حاكما من الله وليست له الشرعية، هذا شأنهم. الحسن ماذا يفعل لهم؟ الناس مأمورين شرعا أن يلتفوا حول الحسن. إعراض الناس عن الحسن لا يسقط حقه. لاحظتم كيف؟ كذلك النبي لو الناس كلهم أعرضوا عنه لا يسقط حقه في النبوة. يقول أن الحسين لم يخرج على معاوية لأن الحسن عقد تلك الهدنة على أنه ماذا؟ على أنه معاوية لا يدع الأمر ليزيد من بعده. إذا رحل لا يكون الأمر بالتوريث، وإنما يكون الأمر يدعو الناس، معاوية يدعو الناس إلى أن يلتفوا حول الحسين. فعندما الحسن رحل إلى الآن الشروط نافذة. بعد أن رحل معاوية وخالف الشرط وأعطى الأمر ليزيد، الحسين خرج على يزيد. أما قبل ذلك ما كان ينقض الشرط الذي عقده أخيه مع معاوية. طيب، يقول أنه الآية وإن طائفتان من المؤمنين لا تتكلم عن ابن سلول. هو الحدث الذي حدث بين النبي وجماعة ابن سلول، بين النبي ومن معه وجماعة ابن سلول ومن معه. فالآية عندما نزلت ما قالت الآية وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا إلا ابن سلول يخرج من الآية. شنو هذا الكلام؟ هو كان سبب الأمر هو ابن سلول، فالآية نزلت وخاطبت هؤلاء بالذين آمنوا على ما أظهروا. كيف استثنيت ابن سلول من الآية؟ لا أدري، الله ما استثناه، أنت حتى تقدمت على الله وأخرجته من الآية. طيب، يقول أنه ماذا؟ يقول نحن لماذا نبغض معاوية أحبتي؟ لأنه كما ذكر أن له موقف مع علي بن أبي طالب وحاربه، والنبي قال حرب علي حربي. عندما تكلم عن أهل بيته قال سلمهم سلمي وحربهم حربي. فمعاوية بحربه لعلي حارب النبي، والذي يحارب النبي من الذي يضع له احترام؟ من الذي يضع له قيمة غير أهل السنة؟ فقط هم الذين يحبون من ضرب النبي، حارب النبي، آذى النبي. طيب، معاوية حتى أن النبي لعنه. إخواني، النبي كان يلعن معاوية، لكن كما قلت لكم هؤلاء يحبون ويحترمون أعداء النبي. وإلا أي شخص الآن إخواني، أي شخص كان له حرب مع النبي لعنه النبي يمجدونه. هذا كشف الأستار عن زوائد البزار على الكتب الستة، تأليف الهيثمي، المجلد الأول، مؤسسة الرسالة، في صفحة 63 الحديث بسنده أن النبي كان جالسا فمر رجل على بعير وبين يديه قائد وخلفه سائق، فقال النبي لعن الله القائد والسائق والراكب. قال الهيثمي رواه البزار ورجاله ثقات. النبي لعن القائد والسائق والراكب. طيب، من هؤلاء؟ نأتي إلى الطبري في تاريخه المجلد 10، كلام النبي صلى الله عليه وآله، قول النبي وقد رآه مقبلا على حمار ومعاوية يقود به ويزيد ابنه يسوق به، فقال النبي لعن الله القائد والراكب والسائق. النبي كان يلعن معاوية. أنا ليش أحترم شخص النبي كان يلعنه؟ ليش أحترم شخص حارب علي بن أبي طالب؟ على أي أساس؟ طيب إخواني، يقول أن الشيعة مذهب مبتدع وما أدري كذا. هذا الموقع إسلام ويب، المكتبة الإسلامية، تفسير الطبري، مجلد 24 صفحة 542. تفسير الطبري في قوله تعالى إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. من هم خير البرية؟ إخواني، من هم خير البرية؟ طبعا الطبري لم يضع في تفسيره في قوله تعالى خير البرية إلا هذه الرواية عن محمد بن علي أولئك هم خير البرية. قال النبي أنت يا علي وشيعتك. هذه الآية ليس في تفسيرها إلا هذه الرواية، أن النبي قال علي وشيعته هم خير البرية. فكيف نحن مذهب مبتدع وكذا
ونحن بنص القرآن أن القرآن أخبر عن الذين آمنوا وأنهم خير البرية، والنبي قال علي وشيعته هم خير البرية. شيخ مجتبى، هل أنتم كشيعة تعتبرون خروج معاوية ابن أبي سفيان على علي بن أبي طالب هو خروج على حاكم شرعي أو إمام شرعي؟ نعم، لأن علي بن أبي طالب تمت له البيعة بالإجماع في المدينة، وهم الذين قالوا أن البيعة تتم عن طريق بيعة المهاجرين والأنصار. فلماذا الآن الذي تمت له البيعة عن طريق المهاجرين والأنصار وعقدت له البيعة بالإجماع، الخارج عليه لا يعتبر، لا يموت ميتة جاهلية، لا يعتبر خلع يطاعة، لا يعتبر أنه مرتد؟ أما الذين خرجوا على أبو بكر قالوا أنهم مرتدين وقتلوهم. الذي يخرج على أبو بكر مرتد، الذي يخرج على علي بن أبي طالب لا. ولكن البعض يصف معاوية ابن أبي سفيان بأنه حاكم ذكي وحكيم، وحضراتكم بتوصفوا معاوية بأنه ليس بحكيم. ما هي الأدلة عند حضراتكم في جملة كده أو جملتين يا شيخ مجتبى، في جملة وجملتين تقولوا للناس وللمشاهدين لماذا تكرهون أنتم معاوية؟ نحن نكرهه لأن النبي كان يلعنه كما عرضنا الرواية، ولأنه حارب علي بن أبي طالب وعاد الحسن، عاد أهل بيت النبوة. ورواية اللعن دي رواية صحيحة متفق عليها عند أهل السنة؟ نعم، رواية صحيحة. شكرا يا فندم. شيخ الأصمعي، هل الرواية دي يا فندم أن سيدنا محمد صلوات ربي عليه وسلم تسليما كثيرا لعن معاوية؟ اتفضل. راح يقول لا من غير أي دليل، فقط هو آراءه. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أولا شيخ مجتبى أرجو أن لا يدلس في الروايات، لا يأتي برواية ورواية أخرى، يأتي برواية لا سند لها ويذكرها في الروايات التي ليس فيها سند. ما الرواية التي ذكر فيها أن أبا سفيان هو الذي كان مقبلا على الحمار ومعاوية يقود به، هذه ذكرها الطبري بلا سند، فلا تحتج علينا بها. الطبري وبينه وبين النبي صلى الله عليه وسلم وفاوز. الذي ذكر في مسند البزار وغيره من حديث نصر بن عاصم الليثي عن أبيه قال دخلت مسجد المدينة فإذا الناس يقولون نعوذ بالله من غضب الله وغضب رسوله، قال قلت ماذا؟ قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب على منبره فقام رجل فأخذ بيد ابنه فأخرجه من المسجد فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعن الله القائد والمقود، ويل لهذه يوما لهذه الأمة من فلان ذي الاستاء. وعند البزار وغيره هذه الأحاديث أو نحو ذلك هذه كلها روايات فيها نكارة ولا تصح. وإن قال الهيثمي رجالها ثقات، فكون رجالها ثقات لا يعني أنها تسلم من نكارة، فكم من حديث رواه الثقات وهو منكر. وعلى كل هذه الروايات ليس فيها أنها معاوية، بل ذكرت رجلا. الطبري ذكرها يعني بلا سند في تاريخه، فأرجو أن تكون ملتزما بالنهج العلمي الحديثي. هذا أولا، رغم أنها منكرة، والنبي صلى الله عليه وسلم لم يكن يتعرض للرجال الخاصين فيما بعده. كل حديث تكلم فيه النبي صلى الله عليه وسلم على ذم رجل جاء بعده فهذا كلها ضعيفة منكرة ولا يصح منها شيء. ولهذا معاوية رضي الله عنه الشيعة وضعوا عليه كثير من الأحاديث في ذمه، يريدون أن يثبتوا عليه ذما معينا، وهذه كلها لا تصح في ذم معاوية. لم يثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه ذم معاوية ولا في حديث واحد. وكذلك بعض السنة، ونحن من باب الإنصاف، بعض السنة يروون أحاديث لا تصح في فضائل معاوية، بعض الأحاديث وهي لا تصح عندنا، نحن نعترف بالحق وليس مثلكم. هذا أولا. ثانيا النبي صلى الله عليه وسلم قال في صحيح مسلم إن كنت قال النبي صلى الله عليه وسلم في صحيح مسلم أيما رجل لعنته أو دعوته عليه فاجعلهم اللهم له مغفرة ورحمة. فهذا النبي صلى الله عليه وسلم جعل دعوته على أي رجل إنما أنا بشر، فأيما رجل دعوت عليه أو لعنته فاجعلها له مغفرة. هذا نبينا صلى الله عليه وسلم، وهذه أخلاقه وهذا هديه. فإذا أردت أن تلتزم بالأحاديث فالتزم بهذا. فلو فرضنا جدلا تنزلا أن النبي صلى الله عليه وسلم لعن معاوية، فهذا الحديث يثبت أنه
أن من دعا عليه النبي صلى الله عليه وسلم فقد دعا النبي صلى الله عليه وسلم أيضا أن يجعلها عليه رحمة ومغفرة، وهذا من باب التنزل في النقاش، من باب قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين. ذكرنا مسألة الصلح، والشيخ مقتدى لم يلتفت إلى أنه هدم مذهبه من حيث لم يشعر. الحسين لم يخرج على معاوية، إذن هم ولوه الخلافة. لماذا خرج عليه يزيد؟ لأنه لا يراه أهلا للخلافة. إذن الحسن تنازل وبايع وأعطى الخلافة لمعاوية رضي الله عنه، وهذه شهادة من الحسن على إيمان معاوية وأنه أهل للخلافة، وإلا لما تنازل عليه. تقول أن كل الناس ذهبوا مع معاوية وتركوا الحسن، إذن كل الناس على رأيك كانوا منافقين والعياذ بالله، كأن أمة محمد صلى الله عليه وسلم نافقت فتركت الحسن وذهبت مع معاوية. وما عاد الله عز وجل أن تكون أمة النبي صلى الله عليه وسلم أمة نفاق، ما عاد الله. هذه الطعنات كلها يستدل بها، يعني إذا جاءك ملحد فهذه الطعنات كلها تهدم مذهبكم. النبي صلى الله عليه وسلم كما قلت قال إن ابني هذا سيد وإن الله سيصلح به بين فئتين عظيمة من المسلمين. هذا الحديث شرف كبير لمعاوية، إن كنت لو ثبت في غيره لقلتم وقلتم بأن هذا يدل على الفضائل، لكن إذا كان لمعاوية فأنتم قوم بهت. هذه كلها يعني الأشياء كل ما تذكرونه يعني. تقول النبي صلى الله عليه وسلم لماذا قلت أنه أخرج عبد الله بن أبي؟ عبد الله بن أبي معروف بنفاقه، فالنبي صلى الله عليه وسلم لما هؤلاء الصحابة تقاتلوا فيما بينهم فهم صحابة، ونص الحديث فذهب طائفة من المسلمين وهؤلاء مسلمون، فطائفتان من المؤمنين اقتتلوا، هو يتكلم عن طائفة المؤمنين. عبد الله جاءت نصوص كثيرة في أنه من المنافقين وأنه رأس النفاق، وقد حذره ربنا عز وجل منا ولا تقم على قبره أبدا. فهذه واضحة بينة. أما معاوية فأصحابه الذين قاتلوا علي بن أبي طالب وخالفوه وهم فئة باغية، هل تسميهم مؤمنين كما سماهم الله؟ هل تقول أن معاوية كان من المؤمنين؟ نحن ما عاد الله أن نقول أن عبد الله بن أبي كان مؤمنا، لا نسمي المنافق النفاق الأكبر مؤمنا، لأنه شاهدت عليه النصوص بأنه منافق النفاق أكبر، فنقول أنه ليس من المؤمنين ولا المسلمين، كان يدعي الإسلام ظاهرا. أما كونه نحن نشهد عليه بأنه بعد ذلك لما جاءت النصوص أنه من المنافقين، فنحن لا نشهد له لا بالإيمان ولا بالإسلام، إنما هو في الدرك الأسفل من النار بشهادة كما جاء في نصوص كثيرة. أما معاوية فلم أنه هو من أهل الإيمان، فهل تسميه أنت مؤمنا؟ أنت لا تسمي أهل السنة مؤمنين، بل تختصون هذا الاسم بالروافض الإمامية الاثنى عشرية. أما غيرهم سواء كانوا زيدية إسماعيلية سواء أي كانوا من الشيعة الروافض أو كانوا حتى من أهل السنة فلا تسمونهم مؤمنين. إذن الآية حجة عليكم، إن قلتم أن معاوية هو من الطائفة الباغية فالباغية مؤمنة، فهل تسمونهم مؤمنين؟ أعني أنتم تهدمون القرآن والسنة، تهدمون التاريخ لأجل مذهبكم الطارئ الناشئ على أمة الإسلام. لم يكن أصحاب الحسن روافض، ولم يكونوا أصحاب علي رضي الله عنه روافض. الرافضة نتجوا بعد ذلك، بدأوا يطعنون في علي على رأس المئة الأولى، ولما سماهم زيد بن علي شيخ العثماني لما قالوا له أرادوا أن يتبرأ من قال كيف أتبرأ منهم وسماهم رافضة، رفضوه وسماهم رافضة. لو بتسمعني شيخ العثماني ركز معايا بعد اذنك. شكرا لحضرتك. سؤال ايضا زي ما سالته، هل حضرتك كرجل سلفي هل تصرفات معاويه في الحكم تدل على انه حكيم سياسيا ام كانت سياسه استبداديه من وجهه نظرك؟ لا، معاويه رضي الله عنه كان من ساسه من دهاة العرب وساستهم، وكان حكما عدلا، وان كانت توليته لابنه يزيد هذه خطأ منه، فنحن لا نقول أن معاوية معصوم، لا نقول أنه أصبح من أئمة المعصومين كما يقول الرافضة في أئمتهم. نحن نقول أنه بصفة عامة معاوية رضي الله عنه كان حكما عدلا له فضل كبير، أخطأ في أشياء نحن لم نقل أنه معصوم. طيب يعني نقدر نقول، انا بشكرك على الوضوح على فكره فضيله الشيخ الأسماء، يعني نقدر ان احنا نقول ده عشان المشاهدين بس، نقدر ان احنا نقول
ان يعني تولية يزيد بن معاوية نقدر ان احنا نقول ان هو انقلاب على مبادئ الشورى الإسلامية؟ نعم، نحن نقول ذلك، أن معاوية لتولية ابنه يزيد هذا انقلاب على الشورى، رغم أنه أراد أن يجعلها شورى لكن أخطأ في ذلك، وهذا كلامه في ذلك مخالف للنصوص الكتاب والسنة ولهدي الخلفاء الراشدين، فنحن نقول ذلك بوضوح، يعني ليس عندنا في ذلك إشكال. طيب شكرا لحضرتك. في حديث منقول عن سيدنا محمد عن عمار بن ياسر قال له: تقتلك الفئة الباغية. هل ده ينطبق على معاوية وجيش معاوية يا فندم؟ نحن نعم نقول أن فئة معاوية رضي الله عنه هي التي بغت، وهي الفئة الباغية، وهذه الفئة الباغية مؤمنة وإن أخطأت في قتالها لأمير المؤمنين الخليفة الراشد علي بن أبي طالب، لكن هي فئة مؤمنة ليست كافرة ولا منافق النفاق الأكبر. طيب شكرا لحضرتك شيخ مجتبى. والله عز وجل كما قلت في الرجل الآن يعترف يا فندم ويقول إن تولية يزيد تولية معاوية ليزيد ابنه ده انقلاب على مبادئ الشورى الإسلامية. الرجل يقر ويعترف بهذا. الرجل أيضا قال نعم إن جيش معاوية يعني ده ينطبق عليه الحديث. يعني الرجل صريح وواضح. حضراتكم إيه الدليل اللي عند حضراتكم يخليكم إن أنتوا يعني كشيعة يبقى الأولى لكم لعن معاوية التطرق إليه؟ إيه هو الدليل؟ بتستندوا على إيه والرجل وصفكم بأنكم فئة أو مذهب محدث؟ طيب أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا أحبتي، هو يقول أن معاوية باغي وفئة باغية، والمقصود بكلام النبي لكن يبقى مؤمن وبالجنة ونترضى عليه. النبي صلى الله عليه وآله يقول: عمار تقتله الفئة الباغية، يدعوهم إلى الله، وفي لفظ آخر يدعوهم إلى الجنة ويدعونه إلى النار. إذن معاوية ومن معه يدعون عمار إلى النار، يدعون عليا ومن معه إلى النار. ولكن يقول ماذا؟ أن معاوية في الجنة ومؤمن ولازم نترضى عنه. النبي يقول: عمار تقتله الفئة الباغية، يدعوهم إلى الجنة يدعونه إلى النار. إذن معاوية ومن معه وما فعلوه سبب من أسباب الدخول إلى النار. طيب يقول أن معاوية كان داهية وسياسي ومدري كذا. معاوية كل ذلك عن طريق الغدر، عن طريق الأساليب الملتوية، يعني لم يكن ذكيا، لم يكن لديه تلك الحنكة، لا، عن طريق الأساليب الماكرة، وهذا الذي نص عليه علي بن أبي طالب روحي له الفداء. أحبتي، إذا جئنا إلى البحار للعلامة المجلسي، طبعا ينقل النص من نهج البلاغة من خطب أمير المؤمنين علي بن أبي طالب. ماذا يقول أحبتي؟ يقول ومن كلام له عليه السلام، يقول: والله ما معاوية بأدهى مني. معاوية مو أدهى مني، ولكنه يغدر ويفجر، ولولا كراهية الغدر كنت من أدهى الناس، ولكن كل غدرة فجرة، وكل فجرة كفرة، ولكل غادر لواء يعرف به يوم القيامة. فأمير المؤمنين كان يقول: أنا أدهى الناس. معاوية شنو معاوية؟ معاوية كل ما في الأمر يغدر ويفجر عن طريق الفجور والغدر، وإلا معاوية لا ذكي ولا هم يحزنون. طيب أحبتي، الشيخ يقول ماذا؟ يقول أن حديث أن النبي لعن القائد والراكب هذا، يقول رجاله ثقات لكن الحديث منكر. أين الدليل على النكارة؟ ما قدم لنا دليل، فقط هكذا الحديث منكر. بعد ذلك يقول: حتى وإن لعنه النبي فالنبي يلعن ولعنته رحمة. إخواني، هو هذا دين يقبله عاقل؟ هذا صحيح مسلم أحبتي، صحيح مسلم. لاحظوا الباب، باب من لعنه النبي أو سبه أو دعا عليه وليس هو أهلا لذلك كان له أجر ورحمة. يا رحمة يا أجر، عوفني ما أريد. إخواني، النبي عندهم كان يسب ويلعن من ليس أهلا لذلك، يعني شخص لا يستحق. يعني أنا جالس ببيتي، النبي يجي يلعني ويسبني وأنا لست أهلا لذلك، يقول لي أجر وزكاة. يا أجر عوفني، بس عوفني ما أريد لا أجر ولا زكاة. الرواية برقم 2600 عن عائشة قالت: دخل على النبي رجلان فكلماه بشيء لا أدري ما هو فأغضباه فلعنهما وسبهما، فلما خرج قلت: يا رسول الله، من أصاب من الخير ما أصابه هذان؟ قال: وما ذاك؟
قال قلت لعنتهما وسببتهما. قال أوما علمت ما شاطرت عليه ربي، إنما أنا بشر أي المسلمين، لعنته سببته يجعل له زكاة أجر. يا زكاة يا أجر. من جانب يقول ليس المسلم بالسباب ولا اللعان، ومن جانب هو يسب. طيب الحديث الذي بعده أحبتي لاحظوا، إنما أنا بشر فأيما رجل من المسلمين سببته لعنته أو جلدته، يجلد بالعالم، يجلد، اجعل له زكاة فطرة أجر. يا أجر بس عوفني، ما أريد لا تجلدني. الحديث الذي بعده فأي المؤمنين، أي المؤمنين، حتى المؤمنين ما يخلصون من يمه، آذيته شتمته لعنته جلدته، اجعله صلاة وما أدري شنو. يا صلاة يا أجر بس خلينا بحالنا عوفنا. الباب من لعنه سبه دعا عليه وليس هو أهلا لذلك، يعني ما يستحق. وين يشوف له واحد يروح يلعن بيه ويسب بيه؟ هذا النبي، هكذا صوروا النبي. طيب حتى يدافعوا عن من؟ حتى يدافعوا عن معاوية وغير معاوية. تيجي تقول للنبي لعن معاوية، يقول لك اللعنة تصير رحمة. أنا ما أدري، اللعنة طرد من رحمة الله، عند أهل السنة اللعنة رحمة، يطب للجنة. إخواني هو يقول، إخواني حتى الطبري يقول، الطبري خرج الرواية، لكن الطبري لا يعتقد بصحة الرواية. لا، الطبري كان يعتقد أن معاوية ملعون يستحق اللعنة، ولهذا الطبري كان يلعن معاوية. هذا تاريخ الطبري أحبتي، المجلد 11. الطبري كان يلعن معاوية في صفحة 535 عندما يذكر رواية. لا شأن لنا بالرواية، هسه الشيخ يقول الرواية لا تصح، أنا مالي مدخلية بالرواية. عندما أكمل الرواية خلى نقطة، يقول توفي نوفل، لأن الرواية عن نوفل، يقول توفي نوفل بالمدينة في خلافة يزيد بن معاوية لعنهم الله. الطبري كان يلعن معاوية، يلعن طيب معاوية. قد يتساءل أيضا، يعني أنتوا حضراتكم كشيعة أيضا زي ما احنا وجهنا أسئلة للسنة، يعني إذا كان ده موقفكم أنتم كشيعة، إذا كان معاوية خرج على الإمام الشرعي علي بن أبي طالب، طب كيف نفسر استمرار حكمه ونجاحه في إدارة الدولة الإسلامية من وجهة نظركم كشيعة؟ ماكو نجاح. كل ما في الأمر أن علي بن أبي طالب عندما حاربه وصل إلى جيش علي بن أبي طالب ومالك الأشتر، وصلوا إلى خيمة معاوية، لم يتبقى شيء، يقتل معاوية وينتهي كل شيء. لكن هؤلاء رفعوا المصاحف على الرماح بخدعة من عمرو بن العاص، وبدأوا يقولون أن الحكم لله، فانخدع الكثير من العوام البسطاء كذا، انخدعوا ووقفوا مع جيش معاوية، وصار الأمر للتحكيم. يا شيخ المجتبى، ألم يكن صلح الحسن مع معاوية اعترافا صريحا بشرعية حكم معاوية؟ لا، هو الحسن يقول أن معاوية ادعى أني لست أهلا بالخلافة، وادعى أنه أهلا لذلك، وكذب معاوية. إنما الإمام الحسن عقد هدنة لحقن دمه ودم أصحابه، كما عقد رسول الله ذلك الصلح في صلح الحديبية، ليس إلا ما كان يعتقد به ولا بشرعيته. هل حضراتكم كشيعة عندكم أي دليل إن هل حضراتكم كشيعة عندكم أي دليل إن معاوية بن أبي سفيان كان له دور في تحريف أو تغيير بعض من مفاهيم الإسلام؟ نعم، معاوية أول من كان قد ابتدع، يعني من ضمن الذين ابتدعوا والذين سبقوه، لكن معاوية أيضا كان قد رفع البسملة من الصلاة، وقالوا له أن الصلاة فيها بسملة قبل سورة الفاتحة، قال لا ترفع البسملة من الصلاة. وكثير من التحريفات، احنا إلى الصباح لو جلسنا في تحريفات معاوية في الدين وفي أمر الدنيا لما انتهى ملف معاوية. شيخ الأصمعي، هل حضراتكم كأهل سنة بتعتبرون معاوية هو حاكم عادل حكيم أم حاكم مستبد وله أخطاء؟ تفضل. الحمد لله رب العالمين. معاوية من فضلاء الصحابة رضي الله عنه، وكان حكما عدلا، وإن أخطأ في أشياء، لكن على العموم معاوية من دهاة العرب ومن حكماء العرب. وحكمة معاوية معروفة اشتهرت بها الآفاق. هذا أولا. ثانيا، الحسن بن علي هل سلم الحكم؟ هو يقول صلح. هل صلح ينتج عن النبي صلى الله عليه وسلم لما صالح كفار قريش
لم يسلمهم الخلافة، أصبحوا هم خلفاء. يعني أنت تتكلم بكلام يعني كأنك يعني أنا ذكرت لك مرارا لكن لم تستطع الإجابة عنه، إنما تذهب هنا وهناك. النبي صلى الله عليه وسلم لم يسلم كفار قريش الحكم، إنما صالحهم، بخلاف الحسن فقد سلم الحكم إلى معاوية. والحسين رضي الله عنه وعن أخيه وعن معاوية، الحسين لم يخرج على معاوية. هذا يدل على أنهم كانوا يقدمون معاوية، يعتبرونه من فضلاء، بخلاف يزيد لما رأوه لا يستحق الخلافة خرج عليه الحسين رضي الله عنه، بخلاف معاوية فهو أهل لها بشهادة الحسن والحسين، وهذا وحده يهدم مذهب الرافض. تكلم عن مسألة النبي صلى الله عليه وسلم كيف يدعو على أحد ويلعنه. هذا هارون عليه السلام هو من الأنبياء باتفاق السنة والشيعة، وذكر الله عز وجل في كتابه وأنه نبي من الأنبياء ومن الرسل. قال ماذا قال موسى، ماذا فعل معه لما ولقد قال لهم هارون، كما قال سبحانه وتعالى ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى. قال يا هارون ما منعك إذ رأيتم ضلوا ولا تتبعني أفعصيت أمري قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل. فهذا موسى نبي من الأنبياء أمسك بلحية ورأس نبي من الأنبياء، فهل تقول أن ذلك لا يليق بمقام النبوة؟ هذه أفعال بشرية، وهؤلاء الأنبياء بشر وإن كانوا يوحى إليهم، قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي. فالنبي صلى الله عليه وسلم لم يكن خلاف البشر، ولهذا كما قلت صدر منه ذلك. وما تقوله في اللعن نقوله في إمساك لحيته. فهل يجوز لمسلم أن يمسك بلحية نبي ورأسه؟ الجواب عندك. تكلمت عن مسألة الفئة الباغية، أنه النبي معاوية من الفئة الباغية. الله عز وجل سمى الفئة الباغية، أنتم تقولون الثقل الأول. الثقل الأول هو كتاب الله عز وجل. ماذا حكم الله عز وجل على الفئة الباغية؟ حكم عليه بالإيمان. إذن يلزمكم أن تحكموا على فئة معاوية بالإيمان، والنبي صلى الله عليه وسلم سماها فئة باغية. والله عز وجل في كتابه ماذا قال عن الفئة الباغية؟ إنما المؤمنون إخوة فأن بغت إحداهم على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى في أمر الله فإن فات الآية. فهذه الفئة سماها الله عز وجل مؤمنة. إذن يلزمكم أن تقولوا عن فئة معاوية أنها مؤمنة وإن بغت على فئة علي وأخطأت. قولك أنه يدعوهم إلى الجنة ويدعونه إلى النار، نعم، لأن الاجتماع النبي صلى الله عليه وسلم يقول قتال المسلم فسوق، سباب المسلم فسوق وقتاله كفر، سمى أشياء تؤدي إلى النار وتوعد على أشياء بالنار، لكن هذا من باب الوعيد أن من فعل كذا القاتل. هل تقول بأن القاتل مخلد في النار؟ القاتل توعده الله عز وجل بالنار. فهل كل من قتل مؤمنا، الرافضي إذا قتل الرافضي هل هو متوعد خالد في النار رغم أن الله عز وجل توعده بالنار؟ فنحن نتكلم هنا معاوية لماذا سماه الله عز وجل أن عمار يدعوهم إلى الجنة وهم يدعون إلى النار؟ يدعوهم إلى الجنة لأن الجنة طريقها الاجتماع ومبايعة الخليفة الراشد علي بن طالب، وطريق الافتراق هو طريق النار. لكن لم يقل أن كل أحد منهم هو من أهل النار. هذا من باب التنزيل، من باب الوعيد إن كنت تحسن الكلام. فلما نقول سباب المسلم فسوق وقتاله كفر، ليس كل من قاتل مسلما كفر خرج من الملة، إنما هذا من باب الوعيد. سأذكر لك نصا واحدا يعني ولا لا نحتاج، يعني ابن كثير كلامه في ذلك معروف، والحافظ ابن حجر كلامه في ذلك معروف، وهذه خلاصة الكلام في هذا الباب. فمعاوية من سادات الناس بشهادة الحسن والحسين، وكان إماما عادلا. وكونك تأتي بأشياء تقول كذا وكذا وكذا، افتراءاتكم على معاوية لا يعتد بها ولا تسوى عندنا فلسة. لكن معاوية المعروف عندنا في كتبنا، ونحن أهل إنصاف وأهل روية، نحن نقول أن معاوية معروف بالعدل بشهادة الصحابة. أخطأ في تولية يزيد، نعم، خالفه الصحابة في ذلك، وخالفه عبد الرحمن بن أبي بكر وقال له تريد أن تجعلها قيصرية. فهذا معروف عندنا، لكن كعموم هو من سادات الناس. نعم. طيب، بما ان حضرتك تطرقت الى هذا الشق، شيخ مجتبى سؤال بيطرح نفسه يا فندم للجميع. بما يعني انه هو الشيخ محمد هو
من ابتدأ يعني هو تكون له هذه المداخلة الأخيرة وأنا بعدها. فاضل لنا ربع ساعة فندم، احنا لسه ما كملناش ساعة، لسه في معطيات لازم لا يتجاوب أنا عليها بعدين. أتمنى والله، أنا تعبت يا شيخ، أنا لا أحب معلش هي ربع ساعة، أصل أنت بتجاهد عندنا في سبيل ساعة الله و5 دقائق، بالكلمة. تبقى بص له يا 5 فندم، دقائق هو و5 دقائق لي يعني حتى معلش أختم أنا، معلش لأن أول ما بدأ. يا شيخ العصماعي، أنا ممكن أنهي بعد نص ساعة، ما عنديش أنا مشكلة، ولكن لسه في معطيات وأسئلة عشان الحلقة تكون بمثابة مرجع للجميع. شيخ مجتبى، هو الرجل والله الآن تعبت. هو قال وكان واضح، قال لك يعني نحن ندين ان يعني معاوية ولا أو ورث الحكم ليزيد. هو قال طيب سؤال لحضراتكم انتم، يعني اذا كان معاوية باغي زي ما حضراتكم بتوصفوه، طيب لماذا لم يتم استبداله او خلعه بالقوة في وجود اهل البيت والشيعة في هذا الزمن؟ اتفضل يا شيخ مجتبى. بسم الله الرحمن الرحيم. في وجود الشيعة وأهل البيت في هذا الزمن، هو في هذا الزمن من من الشيعة يعترف بمعاوية؟ من من الشيعة؟ أصلا في ذلك الزمن الحسن وأصحابه الذين كانوا معه القلة أصلا كانوا لا يعترفون بمعاوية أنه خليفة شرعي أو حاكم، ما كانوا يعترفون به، إنما الناس اجتمعوا على معاوية وتولى ذلك الأمر، خذلوا الحسن وتركوه. يبقى الحسن خليفة الله، يبقى له أمر الدين والدنيا، يبقى هو الحاكم الشرعي. الحسن مجرد عقد هدنة بإيقاف الحرب، هذا كل ما في الأمر. لا تنازل عن حقه ولا سلم معاوية شيء ولا هم يحزنون. إعراض الناس عن الخليفة الشرعي، عن الحاكم الشرعي، الناس مأثومين، الناس أعرضوا عنه، الناس مأثومين. ذهبوا وائتموا بإمام ليس إماما شرعيا، عليهم أن يرجعوا إلى الخليفة الشرعي الذي له أمر الدين والدنيا. طيب الآن الشيخ ماذا يقول؟ يقول أن معاوية ومعاوية نحن نقول أحبتي، إذا شخص كان يسب النبي، لماذا أهل السنة يحترمون من كان يسب النبي؟ إحنا فقط نسأل هذا السؤال. يعني شخص يسب النبي بعد شي يسوي؟ شخص يسب النبي بعد شي يسوي؟ يسب الله حتى تتبرون من يمه إلى هذه الدرجة؟ أحبتي إذا جئنا إلى منهاج السنة لابن تيمية، إذا جئنا إلى منهاج السنة لابن تيمية، يقول في المجلد الخامس في حديث سعد: وأما حديث سعد بن أبي وقاص لما أمره معاوية بالسب، كان يأمر الناس بسب علي بن أبي طالب فأبى، سعد أبى، فقال: ما منعك أن تسب علي بن أبي طالب؟ فقال: 3 قالهن رسول الله فلن أسبه، لأن يكون لي واحدة منهن أحب إلي من حمر النعم. يقول ابن تيمية: فهذا حديث صحيح رواه مسلم. معاوية لم يكتفي فقط أنه كان يأمر سعد بسب علي بن أبي طالب، بل هو كان يسب علي بن أبي طالب، هو كان يسب علي بن أبي طالب. هذا سنن ابن ماجه المجلد الأول. قدم معاوية في بعض حجاته فدخل عليه سعد فذكروا عليا فنال منه. معاوية كان ينال من علي بن أبي طالب، يعني يسبه، فغضب سعد وقال: تقول هذا لرجل سمعت رسول الله يقول من كنت مولاه فعلي مولاه، وسمعته يقول أنت مني بمنزلة هارون من موسى، وسمعته يقول لا أعطين الراية. السندي في الحاشية يقول: فنال منه أي نال معاوية من علي ووقع فيه وسبه، بل أمر سعدا بالسب، كان يسب علي بن أبي طالب. إخواني شنو حكم الذي يسب علي بن أبي طالب؟ هذا خصائص الإمام علي للنسائي. النسائي إخواني حققه الحويني. خصائص الإمام علي في صفحة 39 الحديث برقم 41 عن أبي عبد الله الجدلي قال: دخلت على أم سلمة فقالت: أيسب رسول الله فيكم؟ فقلت: سبحان الله أو معاذ الله. قالت: سمعت رسول الله يقول من سب عليا فقد سبني، والحديث صحيح. فأم سلمة كانت تقول: لماذا تسبون النبي؟ النبي يقول من سب عليا فقد سبني، وأنتم تسبون علي بن أبي طالب، أنتم تسبون النبي. فشخص يسب النبي إخواني، شخص يسب النبي، يسب علي بن أبي طالب، حارب علي بن أبي طالب. سباب المسلم فسوق وقتاله كفر.
معاوية تجرأ على ذلك الكفر، خلع يدا من طاعة. البيعة تمت لعلي بن أبي طالب باجتماع المهاجرين والأنصار في المدينة، معاوية خلع يد الطاعة، لا يطيع علي بن أبي طالب، لا يأتي ويبايعه. ما هو حكمه؟ النبي يقول في البخاري ومسلم: من خلع يدا من طاعة أو من فارقت جماعة مات ميتة جاهلية. من فارقت جماعة، معاوية فارقت جماعة ولا ما فارقت جماعة؟ فارقت جماعة، مات ميتة جاهلية. لماذا أبو بكر إذا خرجوا عليه مرتدين ويجب قتلهم، علي بن أبي طالب إذا خرجوا عليه مؤمنين ومسلمين ولازم نترضى عليهم؟ ليش؟ هذا من دين الله؟ يا شيخ مجتبى يا فندم، لو سمحت، ما احنا عايزين برضو نخاطب جميع الفئات. يعني استمرار حكم بني أمية يعني امتد لأكثر من 90 عام أو 100 عام تقريبا بدون تدخل من أي حد. اه، تفسر ده بإيه يا فندم؟ يعني من الذي يتدخل؟ أهل البيت مستضعفين وأصحابهم مستضعفين، ولطالما كانوا يعادون أهل البيت، وأهل البيت كلهم قتلوا من قبل بني أمية. لا يوجد إمام عند أئمة الشيعة، لا يوجد إمام إلا وقتل مسموما على يد بني أمية، وأصحابهم عبارة عن بين مقتول وبين سجين. ماذا يفعلون إذا كانت القوة والحكم مع هؤلاء؟ إذا كان البطش مع هؤلاء؟ إذا كان السيف مع هؤلاء؟ ماذا يفعلون؟ لا هل يوجد صحيح إمام من الأئمة، لا يوجد إمام من الأئمة إلا وكان يلعن بني أمية وكان هل يبين صحيح أنهم ظلموا. هل صحيح إن معاوية أمر بدفن رأس الإمام الحسين في الشام، ولا دي رواية لا تصح؟ لا، هذا كذب كذب. طيب هذا كذب. طيب يعني استمرار حكم بني أمية لأكثر من ما يقرب من قرن، حضراتكم بالنسبة لكم أنتم كشيعة ده أمر طبيعي وأمر عادي، ليس بنجاح، ليس بحكمة، ليس بذكاء، ليس بتمكين من الله لبني أمية. أنتم مش شايفينها كده؟ لا، ليس بتمكين من الله وليس كيف بنجاح. تروها؟ طيب تشوفوها إزاي؟ ليس بنجاح، لأن الآن أي شخص باستطاعته أن يجمع العدة والعدد ويأتي بالسيف وبالقوة، باستطاعته أن يحكم عن طريق سفك الدماء. هذا مو نجاح. إذا كان الأمر بالقوة والاستبداد هذا لا فضل له. إذا كان بالقتل وبالقوة، أي شخص أنا الآن انطيني جماعة مسلحة وباستطاعتي أن أغير على مدينة عن طريق سفك الدماء وعن طريق إركاعهم بالقوة، أحكم ويستمر حكمي. أي شخص يعارض يقتل. هذا فضل؟ هذا شنو هذا الكلام؟ طب إذا كان معاوية هو من أعداء آل البيت يا شيخ مجتبى زي ما كل الشيعة بيصفوه، لماذا الحسين عليه السلام لم يواجه معاوية نفسه كما واجه ابنه يزيد مثلا؟ لأن الحسن عقد هدنة مع معاوية على أنه معاوية بعد أن يرحل يكون معاوية يأمر الناس بالرجوع إلى الحسين. فما دام هذه الهدنة سارية باقية، عندما رحل الحسين ما استطاع أن يخرق هذا العهد الذي عقده أخيه الحين ما يرحل معاوية. عندما معاوية رحل وخرق هذا الصلح وأعطى الأمر ليزيد، الحسين هنا خرج بعد. شيخ الأصمعي، ألم ترى أنتم أو ألم ترون أنتم كأهل سنة إن تولية يزيد أو إن معاوية ولا ابن يزيد على الخلافة الإسلامية ده خرق للعرف والعهود الإسلامية، لأن مبدأ الخلافة الإسلامية مبني على الشورى؟ هل هذا يا فندم هو نقض عهد وميثاق شرعي مع الصحابة الأوائل أم ماذا؟ الحمد لله رب العالمين. سأجيبك عن سؤالك بعد أن أتكلم عن كلام الزركوشي. تكلم الزركوشي أن الحسن والحسين أعطى معاوية عهدا أن تكون الخلافة للحسن أو الحسين بعده، الحسن ثم الحسين. هل يجوز يا شيخ مجتبى النبي صلى الله عليه وسلم كلما تقولون صلحا، هل يجوز في صلح الحديبية أن تكون الخلافة للنبي صلى الله عليه وسلم ثم لقريش بعد النبي صلى الله عليه وسلم على أثناء كفرهم؟ الصلح لا تكون فيه خلافة، ليس نقلا للخلافة، الصلح هو التوقف عن القتال. أما الحسن والحسين فهم قد بايعا وأنهم أعطيا الخلافة لمعاوية، وهذا فيه هدم لمذهبكم مهما حاولت أن تدلس وتلبس ونحو ذلك. كون معاوية، سأجيبه الشيخ محمد المصري، كون معاوية
ولا ابنه يزيد بعده، هذا خطأ منه. نحن نقول أنه أخطأ في ذلك، وخطأه هذا لا يخرج عن دائرة الإسلام، وخطأه مغفور في بحر حسناته إن شاء الله تعالى. فإذا بلغ الماء قلتين لم يحمل الخبث، ومن ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. فهذه كلام الله عز وجل، أن من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، ونرجو من الله عز وجل أن يكون معاوية منهم. وبيئة معاوية هذه بني أمية الذين فتحوا الفتوحات وفتحوا الفتحات في الشرق والغرب ونحو ذلك، هذه كلها الرافضة من حقدهم لا يعتدون بها، يعتدون بغير ذلك، لكن هذه الفتوحات لا يعتدون بها من حقدهم. كون أن أحاديث الوعيد يأتي مثال، نحن أجبناك عن أحاديث الوعيد. أحاديث الوعيد تكون عامة لا مخصصة، فالله عز وجل قال: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها. فهل كل من قتل الرافضي إذا قتل الرافضي هل هو مخلد في نار جهنم؟ أنت نفسك لا تقول بذلك. إذا لماذا تأتي بالأحاديث العامة؟ من سب كذا فقد سبني وكذا وكذا. من مثال النبي صلى الله عليه وسلم قال: هل علي بن أبي طالب مثال أراد أن يتزوج بنت أبي جهل، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ألا من آذى فاطمة فقد آذاني. إذن فعلي بن أبي طالب قد آذى النبي صلى الله عليه وسلم على مقولتك، وقد كفر على مقولتك والعياذ بالله. هو لما أراد أن يتزوج بنت أبي جهل، وهذا في صحيح البخاري وغيره. إذن لابد أن تأتي بالنصوص العامة وفق شرحها وفهمها، لا تكن هكذا تأتي بإطلاقات من غير تحقيق. وإذا ألزمناك بشيء تذهب هنا وهناك. نحن ألزمناك أن الحسن والحسين، وإن شاء الله عز وجل قد قطلنا الكلام في هذه المسألة، وبقي أصبح الكلام مكررا. فمعاوية رضي الله عنه شهد له بالفضل وأنه أهل للخلافة، الحسن والحسين أئمة أهل البيت شهدوا لمعاوية، ويكفيه شرفا أن يشهد له سيد شباب أهل الجنة بأنه أهل للخلافة، يكفيه شرفا، وهذا وحده يكفي. يا شيخ الأسماء لو سمحت، إذا كان معاوية خليفة راشد فلماذا لم يبايع بإجماع الصحابة كما حدث مع الخلفاء الأربعة قبله؟ أنا لم أقل معاوية رضي الله عنه أجمعت عليه الأمة سنة 41 للهجرة، وكل من حضر من الصحابة قد بايعوا معاوية بالخلافة، فهو بويع بالخلافة بعد الحسن بن علي رضي الله عنه. فأما قبل ذلك فهو لم يكن خليفة للمسلمين. طيب شيخ مجتبى، المداخلة دي الأخيرة لحضرتك، والشيخ الأصمعي هيختم في الجزء الثاني. حضرتك يا شيخ مجتبى، أنت هتسطر مفاهيم في نهاية الحلقة، ماذا تقول عن معاوية؟ أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني، نحن نقول أن معاوية كان يظهر الإسلام، يظهر الإيمان، لكن كان يبطن الكفر. معاوية منافق، وبحربه لعلي بن أبي طالب حارب الله والرسول، بسبه لعلي بن أبي طالب سب النبي. الشيخ يقول لا تطبق المفاهيم العامة. شنو؟ النبي وضع قاعدة: من سب عليا فقد سبني. معاوية بسبه لعلي بن أبي طالب سب النبي، شخص مخلد في النار. طيب، يقول إذا أردت ذلك ففي صحيح البخاري علي بن أبي طالب أغضب فاطمة. في صحيح البخاري علي بن أبي طالب أغضب فاطمة. هل معناه أنه أغضب النبي يكون بالنار؟ أولا، لو جئنا إلى الرواية التي عندكم وتنزلنا، النبي لا يوجد له كلام: فاطمة بضعة مني من أغضبها أغضبني. يعني لم يكن قد قال هذا القول وعلي بن أبي طالب خالفه حتى ينطبق كلام النبي عليه. لا، هذا الأمر وقع من علي بن أبي طالب قبل كلام النبي، ثم صدر كلام النبي: من أغضبها أغضبني. فبعد كلام النبي ما أغضبها. هذا الأمر الأول. هذا الفارق بالنسبة إلى معاوية. النبي قال: من سب عليا فقد سبني، فمع وجود كلام النبي معاوية سب علي بن أبي طالب. الأمر الثاني: من أغضب فاطمة أغضبني، عندكم أنه بعد ذلك النبي ذهب إلى المسجد
وقال له قم يا أبا التراب، ورضي علي وفاطمة، حصل التراضي وانتهى كل شيء. فإذا النبي غضب بعد ذلك عندما علي بن أبي طالب قد أرضى فاطمة، حل النزاع وحل كل شيء، حل كل شيء. إذن علي بن أبي طالب رحل من الدنيا حتى على مبانيكم، حتى في كتبكم رحل من الدنيا والنبي راض عنه، فاطمة رضيت عليه بعد ذلك. أما معاوية رحل من الدنيا وهو يستن بهذه السنة، سنة سب علي بن أبي طالب، سب النبي، سب النبي أخواني، سب النبي. وهذا الأمر معلوم، بل الأمر وصل إلى حد التواتر، حتى علماؤهم، حتى أصلا معاوية كان يأمر عماله، مو فقط هو كان يسب علي بن أبي طالب ويأمر أفراد بسبه، كان حتى يأمر عماله إذا ولى أحد العمال على الكوفة غير الكوفة الولاة، من ضمن الأمور التي يعطيها لهم سب علي بن أبي طالب. هذا مسند أحمد بن حنبل. الحديث لما خرج معاوية من الكوفة استعمل المغيرة بن شعبة، قال فأقام خطباء يقعون في علي، يعني يسبون علي بن أبي طالب. قال وأنا إلى جنب سعيد بن زيد بن عمرو بن نفيل، قال فغضب فقام فأخذ بيدي فتبعته، فقال ألا ترى إلى هذا الرجل الظالم لنفسه الذي يأمر بلعن رجل من أهل الجنة؟ لعن علي بن أبي طالب على المنابر. في الهامش يقول إسناده حسن، فالحديث حسن. كذلك أخواني بني أمية بشكل عام، بني أمية بشكل عام، هذا مستدرك الحاكم بتضمينات الذهبي. طيب المجلد الرابع، النبي صلى الله عليه وآله كان عن أبي برزة الأسلمي قال كان أبغض الأحياء إلى رسول الله بني أمية، أبغض الأحياء إلى رسول الله بني أمية. طبعا الحاكم يقول صحيح على شرط الشيخين البخاري ومسلم. هسه عوفون من الحاكم، يقولون أن الحاكم تساهل ولذلك تداركه الذهبي. طيب ماذا قال الذهبي؟ الذهبي يقول صحيح، يعني قال الذهبي في التلخيص على شرط البخاري ومسلم، يعني الحديث صحيح على شروط البخاري ومسلم. أبغض الأحياء إلى النبي شنو؟ بني أمية. حتى أن الذهبي في سير أعلام النبلاء كان في صفحة 374 كان عندما يتكلم عن النواصب يقول وكان الناس في الصدر الأول بعد وقع الصفين على أقسام: أهل سنة وهم أولي العلم وهم محبون الصحابة كافون عن الخوض فيما شجر بينهم كسعد وابن عمر ومحمد بن مسلمة، ثم الشيعة يتوالون وينالون من حاربوا عليا ويقولون أنهم مسلمون بغاض ظلمة، ثم نواصب. من هم النواصب؟ وهم الذين حاربوا عليا يوم صفين ويقرون بإسلام علي وسابقته. النواصب الذين حاربوا عليا يوم صفين، نواصب أهل صفين. وما حكم الناصبي الذي يبغض علي بن أبي طالب؟ طب إذا كنتم يا شيخ مجتبى أنتم كشيعة تقولون بأن معاوية باغي، يعني لماذا لم ينزل الله عز وجل عقوبة واضحة ليه؟ يعني كما فعل مع فرعون مع قارون مثلا. خب هو العقاب أما يكون في الدنيا أما يكون في الآخرة، ليس بالضرورة أن الله ينزل على المنافق العذاب في الدنيا، هذا مو شرط. وإلا ابن سلول رأس المنافقين، ابن سلول رحل من الدنيا وما أنزل الله عليه العقاب، بل أن النبي صلى عليه وكفنه بقميصه، هذا مو بالضرورة. طبعا النبي فعل ذلك لحكمة حتى يتألف قومه، بالفعل تألفهم ودخلوا الإسلام، لكن مو بالضرورة أن ينزل العذاب في الدنيا. إذا ما نزل العذاب يعني أنه يكون من أهل الجنة أو مؤمن. أستاذ محمد تسمعني ويانا؟ كلامي مسموع؟ هذه مداخلتي الأخيرة إن شاء الله تعالى. ثواني يا شيخ الأسماء بعد إذنك، ثواني، ممكن بس تعيد لي الإجابة بتاعتك بشكل مختصر يا شيخ مجتبى؟
أقول أن العذاب والعقاب قد يكون في الدنيا وقد يكون في الآخرة، مو بالضرورة أن ينزل العقاب على كل منافق، وإلا إذا ما نزل عليه يعني أنه مؤمن. ابن سلول كان رأس المنافقين ورحل من الدنيا ولم ينزل عليه عقوبة في الدنيا، بل أن النبي صلى عليه وكفنه بقميصه، فعل ذلك لحكمة، لكن ما نزل عليه العذاب. لكن النبي أشار أنه منافق، القرآن أشار إلى أنه منافق. كذلك النبي كان يلعن معاوية، وكان أبغض الأحياء إلى النبي بني أمية، نعم. وحكمه واضح بالروايات، هذا يكفي في إثبات نفاقه. الكلام لي. طيب شيخ الأسماء، المداخلة ديت الأخيرة لحضرتك، إذا كنتم أنتم تقولون كأهل سنة بعدالة الصحابة، فكيف يكون لعلي ومعاوية في نفس الوقت إن هم على حق رغم قتال بعضهم لبعض؟ نرد نقول إيه يا شيخ الأسماعي؟ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. عدالة الصحابة تكون من جهتين. من جهة الرواية فهم عدول، الصحابة أجمعون عدول لأنهم ثقات، ولم تكن العرب في ذلك تعرف الكذب عن النبي صلى الله عليه وسلم. من جهة أنهم قد يخطئون فهذا معروف، قد يقاتل بعضهم بعضا، وهذا ما حدث بين الصحابة، فليسوا بمعصومين في هذا الباب. هذا هو معنى عدالة الصحابة عند أهل السنة. يتكلم الزركوشي عن مسألة مثال من سبني يقول أن معاوية سب رسول الله صلى الله عليه وسلم. معاذ الله أن يسب معاوية رسول الله، أنت تنزل الحديث العام. هذا لو فرضنا صحته وهو فيه كلام تخصيصا، وأنا سألزمك بما في كتاب المجلسي بحار الأنوار المجلد 43 صفحة 202. ماذا يقول؟ ذكر رواية. ماذا في هذه الرواية؟ يا علي، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا علي، أما علمت أن فاطمة بضعة مني وأنها منها، فمن آذاها فقد آذاني، ومن آذاني فقد آذى الله، ومن آذاها بعد موتي كان كمن آذاها في حياتي، ومن آذاها في حياتي كان كمن آذاها بعد موتي. قال: فقال علي: بلى يا رسول الله. قال: فقال: فما دعاك إلى ما صنعت؟ إذن علي بن أبي طالب على قول الزركشي، عفوا الزركوشي، أنه قد آذى الله وقد آذى رسول الله، يعني أنه خرج من الملة ثم تاب. معليش تقول أنه تاب بعد ذلك، لكن هو خرج من الملة. معاذ الله أن يكون هذا هو الكلام العلمي. إنما الكلام هنا من باب العموم، أن من فعل كذا فقد آذى الله ورسوله، ولا يلزم من ذلك الكفر. إنما هذا ليس من باب العموم، فلا يقال أن علي بن أبي طالب رضي الله عنه كان يؤذي النبي صلى الله عليه وسلم وأراد إيذاءه نحو ذلك، إنما من باب الأخطاء البشرية في هذا الباب. فكذلك ما ذكرته عن معاوية رضي الله عنه. ذكرت مسألة سب بني أمية أو سبب معاوية لعلي بن أبي طالب ونحو ذلك. هم قاتلوه، القتال أكثر من السب. نحن لما الله عز وجل قال: وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا، يعني الاقتتال أكثر من السب. يعني لماذا تذكر مسألة السب؟ بالنسبة للقتال هي أدنى من القتال بكثير. والله عز وجل ماذا قال؟ مع ذلك: وإن طائفتين من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فات فأصلحوا بينهما بالعدل واقسطوا إن الله يحب المقسطين، إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. ومع ذلك سماهم الله عز وجل إخوة. وفي هذا رد عليك. قلنا معاوية أخطأ في قتاله لعلي وأخطأ في سبه لعلي، ومع ذلك له من الحسنات الشيء الكثير، وأخطأ في هذه المسألة. والله عز وجل يقول: فمن ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. هذا هو التأصيل العلمي المنضبط. أما هذه هنا وهناك والذهاب هنا وهناك فليس بشيء. ومما يدل كما قلت لك أن هؤلاء إذا كان معاوية منافقا نفاقا أكبر، فلماذا ولاه الخلافة الحسن والحسين؟ هذا جوابي، وأسأل الله عز وجل أن يهدينا إلى الحق. فمعاوية كان من سادات المسلمين، وفتوحه وتوسعته للإمبراطورية الإسلامية فتح الشيء الكثير في خلافته رضي الله عنه، فهو من سادات المسلمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
نسأل الله السلامة.